جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. إذا سمحت بدي أعطلك ثواني، لا تواخذني بعرف إني عم ضايقك، بس بتقدر هلأ تدق لي لجانجا وتطمن عليها؟ ليش شو صاير؟ هي أكيد بتكون بالبيت. راحت لحتى تدور على ميهري بقريتها، لأنه ميهري كانت عنا بالبيت قبل ما تصير الجريمة، لأنه شكينا تكون شايفة شيء أو حكي مع جانفي قبل. إذا مثل ما عم تقول معناتها إفادة ميهري بالقضية رح تكون مهمة كتير. إيه بالضبط، مشان هيك راحت جانجا تدور عليها. طيب ماشي، رح أحكي مع جانجا. شكرا. صحيح تذكرت، صار لي كذا يوم ما شفته للأستاذ بالاش. على كل حال أكيد بتكون جانجا قالت لك لمين طلعت البصمات يلي لقيناها على الدليل، ما عرفت شيء؟ كأنه ما عندك علم بالموضوع أبداً. ما فهمت عليك، يعني أنتوا لقيتوا دليل بخص القضية؟ إيه، نحن لقيناه بغرفتك بعد ما ماتت جانفي. بتذكر إنه وقتها ورجيتوا التقرير للأستاذ بالاش واطلع عليه. إيه؟ بس أنا ما عندي علم بهالموضوع أبداً، وبعتقد إنه حتى جانجا ما عندها علم، وإلا أكيد كانت خبرتني فوراً. معقول؟ مع إنه الأستاذ بالاش قال لي إنه رح يخبرها لجانجا أول شيء. لو سمحت بقدر شوف هذا التقرير اللي عم تحكي عنه؟ بترجاك. أكيد رح جيبه، ثواني وراجع. شكراً. لك شلون بتنسى جانجا تخبرني بشي مهم مثل هاد؟ أنا متأكد إنه بالاش ما قال عليه، بس ليش؟ لقيتوها؟ لا، ما لقيناها. امشوا ندور هنيك. لا لا استني، امشوا هيك، أكيد راحت من هون. امشوا. اركضي اركضي بسرعة، هاتي ايدك.